سألتك بإيه؟ يي؟ Sorry mademoiselle، بس هذا للرجال هذا الحمام. ايه شو خصك انت؟ نعم؟ انت شو خصك عم تسألني هالسؤال؟ لا شو خصني، بس انه لهذا للرجال يعني تبع النسوان هون. ايه شو شايفني؟ تعا قوم تعا. لا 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 تعا. إيه لا. تعا فوت. ايدك عني، تعا ايدك عني، ايدك عني، ايدك عني. بعد ناقصني انت. دخيلك يا الله، شو هذا؟ وين صرنا؟